بسم الله وعلى بركة الله نكملوا الكور ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. الوغ هذه هي الحصة التاسعة بالنسبة للكور ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال، وحصة الأخيرة بالنسبة للشابيتر 2 ديال سينيماتيك دو بوان ماتيريال. الحصة الجاية إن شاء الله غادي ندخلو في شابيتر جديده ان شاء الله بالنسبه للميكانيك دو بوان ماتيريال. الوغ اللي ما شافتش من هاد الحصص الفاتين يمشي يشوفو باش يضبط المسائل ديالو. في هاد الحصه ان شاء الله غادي نهضروا على سينيماتيك دون لو روبير دو فريني او تي او ان او بي. دونك هذا هو لا باز دو فريني. الوغ هادشي راه شفناه في البكالوريا، غنحاول ندير واحد الريزومي ونتطرق لجميع لو بوين المهمين في هاد البارتي نتاع الكور، لان هاد البارتي مهمه كتحط بزاف في ليكزام لان فيها ميتادا. الوغ اول حاجه خاصنا نعرفوها هي فوقاش كنخدموا لو روبير دو فريني، حيت كيكون عندنا واحد المسار منحني، يعني واحد تراجيكتوار كورفيلين، عندنا الحق اننا نخدموا واحد روبير دو فريني. حيت كنقولوا واحد تراجيكتوار كورفيلين يعني واحد المسار منحني، يعني كيكون عليه بحال هكا الانحناء. اكزومبل بحال هاد التراجيكتوار اللي رسمت، هذا واحد التراجيكتوار ديال واحد لو بوين ام كما كتلاحظ انه منحني. تراجيكتوار هنايا عندنا الحق اننا نخدموا روبير دو فريني. مزيان، كيفاش انا نقدر انني نحدد هاد لي باز او تي او ان او بي على حسب الحركه ديال لو بوين ام، لان هاد لا باز هذا نقدر نقولوا عليه موبيل يعني متحرك. دونك فين ما تحركات لو بوين ام كتحرك. غير هنا ركز معايا مزيان، فين ما كانت لو بوين ام كنقدروا باش اننا ندرسو كنشكلوا واحد الساكل، واحد الدائره. دونك هاد الدائره هادي دونك كل ما تغيرات لو بوين ام كتغير حتى هي. اذا كانت لو بوين ام هنا كانت بوين ام دونك كنشوفوا انها كتغير. دونك ها انت شوف معايا، اذا كانت لو بوين اكزومبل ام هنايا الساكل كتغير، الا كانت لو بوين ام هنا الساكل كتغير اكسيتيرا. اشنو كنلاحظوا كيتغير هنايا؟ سي تري بيان، كيتغير واحد الغايون. هاد لو غايون هذا في ليكزام ديما كيقولك البروف حسبوا ليا. الوغ هذا كيتسمى لو غايون دو كوربور ار سي. ها هو لو غايون دو كوربور، غادي نتطرقوا له وغادي نشرحوا لا تكنيك كيفاش كنحسبوا هاد لو غايون دو كوربور. بينما ها هو لو غايون دو كوربور اكزومبل ار سي كيصغر مره اخرى كيكبر اكسيتيرا على حسب لو بوين ام فين كاينه. دونك سي تري بيان، كاين كاع فين حيت كيكون اكزومبل بحال هنا كتكون ماشيه كاع لافيني اكسيتيرا. الوغ ركز معايا مزيان. الوغ دونك في هاد لو روبير دو فريني ما كندرسوش الفيكتور بوزيسيون او ام. صافي سي تري بيان. وي كندرسو الديبلاسمون ايمونتيق يعني الديفيرونسيال ديالها دي دو او ام. مزيان كندرسو دي دو ام. هنا ما كندرسوش الفيكتور بوزيسيون، كيكون واحد الحاجه سميتها اس دو تي. الوغ هاد اس دو تي كتسمى لابسوس كورفيلين. لابسوس كورفيلين كورفيلين. الوغ السؤال شكون هو هاد لابسوس كورفيلين؟ لابسوس كورفيلين سي سامبلومون الا كانت عندنا واحد لو بوين ها هي ام تحركات لهنايا، تحركات اكزومبل لهنايا. اشنو عطاتنا واحد لو بوين سميتها ام بريم، يعني اكزومبل بسيط. صافي مزيان. اشنو تعطينا هاد المسافه هادي اللي من هنا لهنايا شكون هي؟ هذه هي اس تي. هذه هي اس، هي لابسوس كورفيلين. سي تري بيان. دونك تحركات بواحد الزاويه غادي نسميوها حنايا اكزومبل في. دونك غادي نسميها انا في. صافي الفا، نسميها الفا. سي تري بيان. الوغ باش انا نقدر نحدد الفيتاس والاكسيليراسيون، الوغ هنايا دائما خاصني نخدم الديبلاسمون اليمونتير ديال لو فيكتور بوزيسيون او ام. مزيان، يعني حيت كنقولوا الديبلاسمون اليمونتير ديال الفيكتور او ام يعني لو بوين ام غتحرك لنا واحد شويه. كل ما تحركت لنا واحد لو بوين ام حركه صغيره، اصغر حركه ممكن انها تحركها نقولوا اكزومبل هي هذه. دونك عطاتنا ام 1. صافي الوغ انا بعتها باش انكم تفهموا، اما هي اصلا راه هي اصغر حركه ممكنه تحركها ام. دونك هي هذه. دونك شكلت لنا واحد لونغل. هاد لونغل هذه شنو سميوها؟
هذه اللي سميناها الفا، هادو سميها دي دو الفا، يعني تحركنا بواحد لونغول صغير، صغار اونغل تقدر تحركها، هي دي دو الفا. هادشي راه شرحناه في الديبلاسمون اليمونتير. ما تلقاش مشكل الا كنت تبعتي معنا 8 ديال لي كورات اللي درنا، راه ما تلقاش مشكل في هادشي. دونك هاد المسافه هادي من هنا لهنايا اشنو غادي تسمى؟ الا هاد المسافه كامله سميناها اس، هادي شنو تسمى؟ تسمى دي دو اس. سي تري بيان، مزيان حتى الان مزيان. هنايا كاينه واحد لا غولاسيون ما بين هاد اس هادي وما بين ار وما بين هاد لونغل. شكون هي؟ ان ار لو غايون الا ضربناه في الفا اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا هاد المسافه هاد الانحناء هذا اس. صافي سي تري بيان. دونك هادي خاصيه خاص تكون ضابطه مزيان. لا ميم شوز هنايا اشنو عندنا هادي دي دو الفا، عندنا لو غايون وعندنا اش دي دو اس. دونك هنايا يعني ان ار اس كتعطينا دي دو في دي دو الفا فوا اش فوا كتساوي لنا دي دو اس، كتساوي لنا دي دو اس. مزيان. لا ميم تكنيك خدمناها بالنسبه لهادي. الوغ الهدف ديالنا هنايا هو نحسبو اشنو؟ نحسبو لا فيتاس. باش نحسبو لا فيتاس نحاول نمحي هادي ونشرحوها بشويه لينا. الوغ ركز معايا. الوغ عندنا ديبلاسمون اليمونتير دي دو او ام. شكون هي؟ هي اكزون، هي ام ام ان. مزيان ياك. هذا هو الديبلاسمون اليمونتير، يعني الديفيرونسيال ديال او ام، يعني هاد ام تحركت هنا ام ام ان سميناها هنايا. مزيان. هاد ام ام ان شكون هي؟ هي اكزاكتومون دي دو اس. هاد دي دو اس راه هاد المسافه ديال هاد الانحناء. مزيان. ولكن حنا راه فيكتور، يعني خاصنا نضربوه في لا فيكتور يونيتير اللي ماشي معاه. مزيان. وهاد لا فيكتور يونيتير اللي ماشي معاه هذا شكون هو؟ هو او تي. ها هو هاد لا فيكتور يونيتير اللي كيمشي معاه هو كيتسمى لنا او تي. او تي. مزيان. الوغ دابا نرجعو لهاد او تي و او ان او بي كيفاش غادي نحددوهم. يعني ركز معايا مزيان في هاد لو بوين. الوغ او تي وهي لو فيكتور يونيتير اللي كيمشي مع ديما او تي كيكون مماس يعني كيكون في نفس الحركه ديال لا فيتاس. صافي نفس الحركه ديال الفيتاس. سي تري بيان. دونك هنا شنو غتعطينا؟ غتعطينا او تي. مزيان. احنا حددنا دي دو او ام. لا صح دي دو ام نقدروا نحددوا لا فيتاس. لا فيتاس في اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي دو او ام على دي دو تي. اشنو ناقص هادي؟ ندخلو دي دو تي. يعني اشنو تعطينا؟ دي دو اس على دي دو تي. حنا دخلنا دي دو تي فوا او تي. سي بيان. هنا تحت ضربنا في دي دو تي وهنا ضربنا في دي دو تي. مزيان. الوغ هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اس بوين، يعني الاشتقاق ديال اس فوا، لان هذا راه متغير، كل ما تغيرت لنا لو بوين اما كتغير هاد اس هادي. دونك اس بوين فاش؟ في او تي. مزيان. لا فيكتور يونيتير ديالو. الا لاحظنا هنا الا كتحسب لي لا نورم ديال في غتقول لي سهله، غتقول لي لا نورم دو في يعني لا موديل دو في ايكال لا نورم ديال اش؟ لا نورم ديال دي دو اس على دي دو تي فوا دونك هي نمشيو لهادي لا نورم ديال اس بوين في او تي. مزيان. شكون هي لا نورم ديال لا فيكتور او تي؟ او تي راه باز، راه او تي سي فيكتور يونيتير. الوغ بما انه فيكتور يونيتير راه كيساوي لا نورم ديالو او تي شحال كيساوي؟ كيساوي 1. دونك هنا تعطينا اكزاكتومون اس بوين. مزيان. حيت كنقول لا فيتاس يعني ان لا فيتاس في غادي نقول لها في، ما نديرولهاش واحد الفلاش الفوق. دونك كتسمى لنا لا نورم ديال لا فيتاس، يعني في راه هي نيت لو بوين اس. دونك هنايا غنكتبوها هنايا في راه هي اس بوين. سي تري بيان. دونك نمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. الوغ يعني هنايا شنو غنديرو؟ دونك يعني كتساوي لنا في لا فيتاس في او تي. مزيان. في او تي يعني لا نورم ديال لا فيتاس في او تي. سي تري بيان. حنا حسبنا لا فيتاس. مزيان. دابا اجي نرجعو لهاد لو بوين هادي ديال نحددو لي فيكتور يونيتير ديال لو روبير دو فريني. روبير دو فريني دونك اكزومبل اجي نرسموه هنايا.
نعتبروا هاد التراجيكتوار هذا اكزومبل. مزيان، الا اختارينا هاد لو بوين هذه هي ام. مزيان، الوغ غنحددو اول حاجه او تي. شكون هي او تي؟ او تي ديما كتكون طونجونت على لا تراجيكتوار اي دون لو سونس بوزيتيف شوازي، يعني كتكون شوف كتكون في الحركه ديال الفيتاس. الوغ الا كانت لو بوين ام ماشي هكا، يعني في الحركه بوزيتيف ماشي هكا، كتكون طونجونت يعني هكا. هاهي هذا هو لا فيتاس. حنا نحددو فيتاس، هذا هو في. يعني الا بغينا نحددو او تي ديما كتكون ماشيه معاه صافي بكل بساطه. يعني او تي كتكون ديما ماشيه. مزيان، غتقول لي حدد ليا او ان. او ان ديما كتكون بروبونديكولير ا او تي، بين هذه لان هذا باز اورتونورمي ديريكت، يعني اورتو يعني انها عموديه. دونك كتكون بروبونديكولير ا او تي vers le centre de courbure. فين راه السونتر دو كوربير ديال هاد لو بوين ام؟ غادي نشكلو واحد سيركل بحال هذا السيركل. هذا هو السونتر دو كوربير، ها هو السونتر كوربير، السونتر كوربير، السونتر دو كوربير، السونتر دو كوربير. صافي، هو ديما كيكون في الاتجاه ديال الانحناء. ها هو الدائره، ها هو السونتر دو كوربير، هو المركز ديال الدائره شكلات لنا البوين ام. مزيان، يعني تقول لي نتايا كيكون عمودي عليه وكيكون في الاتجاه ديال السونتر دو كوربير. ها دونك حاولوا نمثلو بحال هكا. دونك ها هو السونتر دو كوربير. هذا شكون هو؟ هذا هو اكزاكتومون او ان. او ان. دونك اشنو بقى لنا او بي. اشنو قلنا على هاد لا باز؟ قلنا على لا باز او تي. هاد لا باز هذا او ان او بي اي اون باز orthonormée direct. Une base orthonormée direct. حيت كنقولو ديريكت، دونك ديريكت. اش كيعني هذا؟ كيعني ان او بي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا او تي برودوي فيكتوريال او ان. سي سامبلومون يعني اش؟ يعني انا عندي لك انا او تي اشنو كتعطينا؟ كتعطينا او ان. اشنو كتعطينا؟ كتعطينا او بي. مزيان، سي تري بيان. ركز معايا كيفاش غنحددوها. اما كنخدموا الطريقه ديال التيغ بوشون، يعني ديال القرعه اللي شفناها في الرابيل ماتيماتيك، يعني ولا كنخدموا ديال الاصابع، يعني كنشدو هذا. شوف معايا، هذا ديما كنسميوه او تي، هذا او ان، وهذا او بي. مزيان، الا كان عندنا ها او تي ها او ان، او بي مالو داخل. دونك الا داخل اش كنمثلوه باش بواحد الكروه، يعني راه داخل بحال شي مسمار، بحال لقيتي مسمار، يعني داخل. هذا هو او بي ديما داخل. سي تري بيان. ولكن الا جا اكزومبل في هاد لو بوين، هادي اكزومبل في هاد لو بوين جات ام، قلت لك حدد ليا لا باز ديالها. تقول لي هذه سهله، لا فيتاس ماشيه بحال هكا. تقول لي ان بما ان الفيتاس ماشيه بحال هكا فان اكزاكتومون او تي ماشيه بحال هكا. الوغ الا شكلنا سونتر هكا يعطينا سونتر دو كوربير هكا، تقول لي ان او ان ماشيه مع سونتر دو كوربير. ها هي شي او ان هنا تقلبات. مزيان، دونك ولكن بها تقول لي نخدموا طريقه الاصابع ونخرجوا من باب واسع. تقول لي ان او ان دايره بحال هكا، او ان او تي دايره بحال هكا، و ان دايره بحال هكا. دونك هذا مالو خارج لبرا. الا خارج كنديروه بواحد لو بوين، هنا كندخل هنايا خارج، هنا غادي نمثلوه بواحد لو بوين هكا او بي. مزيان، علاش؟ لانه باز اورتونورمي ديريكت. حنا عرفنا كيفاش نحددوا لا باز ديال فخيني. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي ونتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. الوغ نمحيو ونكملو. دابا حسبنا لا فيتيس. حسبنا لا فيتيس، نمحيو هادشي ونكتبو لا فيتيس ديالنا. لا فيتيس في لقيناها كتساوي اس بوين او تي. ياك اوكي، هي اكزاكتومون في او تي. سي تري بيان. هي لا فيتاس. دابا نشوفوا لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون هي الاشتقاق ديال لا فيتاس، يعني لاكسيليراسيون ولا كاين اللي كيسميها غاما. المهم ولا غاما راه بحال. الوغ شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا ديريفي ديال لا فيتاس، الاشتقاق ديال لا فيتاس. يعني شنو كيساوي لنا؟ دي دو في او تي. مزيان، على دي دو تي. دونك لا فيتاس راه هي في او تي. دونك شنو كتساوي لنا هادي؟ الوغ او تي هنا مالها؟ فيما تغيرات ام راه كتغير او تي.
مزيان كتجي هنايا كتكون ديما مع الفيتاس ماشي هكا ماشي هكا ماشي هكا. دونك هي فارير موبيل متحركه. دونك الا اشتقينا بدلاله الزمن راه تكون ما كتساوي لنا الزيرو، خاصنا نحسبوا لها الاشتياق ديالها. دونك سي تري بيان. الوغ في الوغ الا جينا نشتقو هنايا تعطينا دي دو في، دي دو في على دي دو تي. الوغ لا نورم ديال في حنا ما عارفين واش كونستونط ماشي كونستونط على حساب الحركه كي دايره. الوغ هاهي الاشتياق ديال في او تي بلس في في الاشتقاق ديال او تي على دي دو تي. سي تري بيان، سي بيان. حنا حسبنا لاكسيليراسيون وي، ولكن هنا عندنا واحد الحاجه خاصنا نحسبوها، هي لا ديريفي ديال لا فيكتور طونجونت. الوغ هاد او تي الوغ كنديرو نحسبو عندنا دو تكنيك غادي نوريلكم دابا. التكنيك الاولى هي نخدمو ما يسمى بلا فيكتور روتاسيون اوميغا. لا فيكتور روتاسيون اوميغا الوغ شحال كيساوي لنا لا فيكتور روتاسيون اوميغا؟ الوغ حنايا ها هي لا فيكتور روتاسيون اوميغا بالنسبه ل او تي بارابور ا ال. سي تري بيان. الوغ لا فيكتور روتاسيون اوميغا سي سامبلومون خاصنا شنو كيساوي لنا؟ راه شرحناه في الحصص الفايته. اوميغا كيساوي لنا لو بوين ام علاش كدور على من الدايره داك لا فيكتور يونيتير اللي كدور عليه في الاشتراك ديال لونغل. مزيان حد الان مزيان. حنا هاد الاونغل هادي سميناها من عندنا الفا، تقدر تسميها تيتا اي حاجه في اللي بغيتي تسميها. الوغ هاد لو بوين ام كدور بالفا، ها هي الفا غنسميها الفا بوين. الفا بوين يعني اشتقاق دي دو الفا على دي دو تي. فاش داك لا فيكتور يونيتير اللي كدور عليه. على من كدور على هذا؟ كدور على او بي. متفق معايا؟ كدور على او بي. الو او بي هو اللي داخل ولا خارج على حسب طريقه الاصابع. عندك او تي داير هكا يعني او بي مالو خارج، يعني خارج. الا خرج نديروه بوين. مزيان. هاد او بي هذا اللي خارج هو اللي كدور عليه لو بوين. ها انت بوين ام ماشي في هاد الانحناء غنقولوا حنا كتمشي في هاد السيركل، يعني كدور على هاد السيركل. الا كانت كدور على السيركل على من كدور ديما على هاد اللي خارج، هاد لي فيكتور يونيتير اللي خارج او بي، يعني غتكون عندنا او بي. او بي احنا حددنا ما يسمى بلا فيكتور روتاسيون. هاد لا فيكتور روتاسيون لا صالح كنقدروا نحسبوا به الاشتقاق ديال دي او تي على دي دو تي. اشنو كيساوي لنا؟ لا فيكتور روتاسيون برودوي فيكتوريال او تي. مزيان. اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دي دو في دي دو على دي دو تي فوا او بي برودوي فيكتوريال او تي. مزيان. الوغ حنا شنو قلنا على هاد لا باز؟ فانه باز اورتونومي ديريكت. يعني اش؟ يعني او تي اشنو كيعطينا؟ كيعطينا او ان. اشنو كيعطينا؟ كيعطينا او بي كيعطينا او تي. يعني بي تي اشنو يعطينا؟ يعطينا ان. يعني هذا شنو كيساوي لنا؟ او ان. او ان. واش نجيو حنا للبروف ونحطوا له هاد النتيجه هادي؟ لا، هاد الكاما راه ما عندناش. هاد الكاما راه انا حطيتها في المعطيات، يعني خاصني نحاول نحيدها. باش نحيدها الوغ ها هي هاد لا ريلاسيون هادي. بما ان ار سي في هاد لونغل الصغيره دي دو الفا كتساوي لنا دي دو سي، نقدروا اننا نجبدوا هذا نجبدوها. دونك هنايا شنو غتعطينا هاد ليكواسيون هادي؟ ركز معايا. دونك غتعطينا دي دو في اشنو كتساوي لنا؟ دي دو سي اس فوا واحد على ار سي. مزيان. حنا شنو غندخلو دي دو تي، يعني دي دو في على دي دو تي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي دو اس على دي دو تي فوا واحد على ار سي. مزيان. غنجي انا نروبلاسيها هنايا. دونك اشنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا دي دو اس على دي دو تي فوا واحد على ار سي في او ان. مزيان. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اس بوين اس بوين ياك على ار في او ان. شكون هي اس بوين؟ راه هي اكزاكتومون في، يعني كتساوي لنا في على ار سي او ان. سي تري بيان. الوغ غنجي نكتبوها هنايا.
نمحيو هاد الشيء ونحاولو نكتبوها هنا. الوغ شنو لقينا لا ديريفي الاشتقاق ديال دي او تي على دي دو تي شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا في على ار سي او ان. مزيان. دونك هاد لا تكنيك ديال لا فيكتور روتاسيون ما عجبتك هادي نديرو تكنيك اخرى. ركز معايا مزيان، واخا نطولو في الكل ماشي مهم، المهم انكم تفهموا لي تكنيك اللي كاينين. الوغ حل معايا هاد المارك دابا. عندنا ان دي دو تي، ها هي دي دو تي على دي دو تي. الهدف ديالنا هو نبينها انها كتساوي هادي بطريقه اخرى. الوغ اش غندير؟ غادي ندخل دي دو في هادي، ندخل هاد في هادي. اشنو غتعطينا؟ غتعطينا دي دو تي على دي دو في فوا، ماشي في عفوا الفا فوا. دونك الا ضربت دي دو الفا هنا خاصنا نضربو دي دو الفا الفوق على دي دو تي. مزيان. اشنو غنعاود ندخل؟ غادي نعاود ندخل دي دو اس. اشنو كتساوي؟ ندخل عاوتاني دي دو اس هنا، دي دو تي على دي دو في دي فوا دي دو في على دي دو اس. دي دو اس عفوا انا كنقول لها في راه تيتا فوا دي دو اس على دي دو تي. مزيان. اشوف معايا، الا جينا نشوفو راه نختزل هادي بهادي وهادي بهادي، راه تبقى لي اكزاكطومون داكشي اللي كان عندي في الاول. عفوا ماشي، غنختزل هادي بهادي وهادي بهادي، غتبقى لي دي دو تي على دي دو تي، يعني بحال ما درت والو. صافي، راه دخلت دي دو اس ودخلت بحال ضربت بالدي دو الفا والدي دو اس وقسمت بالدي دو الفا والدي دو اس بحال ما درت والو. دونك شنو كتساوي لنا هادي؟ ركز معايا مزيان. الوغ دي دو اس على دي دو تي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اس بوين، يعني في. هادي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا في. سي تري بيان. الا مشينا لهادي، هادي دي دو الفا على دي دو اس اشنو كتساوي لنا؟ هاهي دي دو الفا على دي دو اس. هاهي دي دو الفا على دي دو اس. اشنو غتساوي الا جبنا اس هنا وهاد ار جبنا لهنا؟ هي واحد على ار سي، يعني هادي تساوي لنا واحد على ار سي. سي تري بيان. اشنو بقى لنا؟ بقات لنا دي دو تي على دي دو الفا. الوغ دي دو تي على دي دو الفا ساهله، هي اشنو؟ هي او ان. الوغ عقلتو سي سامبلومون الاشتقاق ديال لا فيكتور اونيتير او تي بارابور هذاك لونغل باش كدور، هي لا فيكتور اونيتير اللي لا فيكتور اونيتير اللي كتكون في نفس الحركه و بروبونديكولير معها، عموديه عليها وفي نفس الحركه. دونك ها هي او تي الاشتقاق ديالها بارابور الفا، هي لا فيكتور اونيتير اللي عموديه عليها، هي هادي هي او ان. وفي جهه الحركه، راه الحركه ماشي هكا، يعني الاشتقاق ديال او تي على دي دو الفا فانها كتساوي او ان. دونك هنايا شنو غتعطينا؟ غتعطينا في مقسوم على ار سي في او تي في او ان. مزيان. سي تري بيان. هاد لا تكنيك هذا راه خدمناها في هذاك في الكور الاول، حيت كنا كنشرحوا لا ميكانيك دو بوين ماتيريال. سي تري بيان. ها هي التكنيك الشوجه، دونك نتوما شوفوا اللي تصلح لكم خدموا بها. الوغ دابا حسبنا، المهم اننا حسبنا الاشتقاق ديال او تي. الوغ نمحيو. مزيان. دونك اشنو كتساوي لنا لاكسيليراسيون؟ انها كتساوي لنا دي دو في على دي دو تي او تي بلس في في الاشتقاق شحال هو في في، يعني في او كاري على ار سي في او ان. سي تري بيان. في الباكالوريا كنا كنحطوها ديريكتومون الا بغيتو عقلي. دونك ها هي لاكسيليراسيون، حنا جبنا ليكسبريسيون دو فيكتور اكسيليراسيون. سي تري بيان. الوغ دونك دابا جبنا الاكسبريسيون ديال لا فيكتور هذاك لا فيكتور اكسيليراسيون. ودونك هذا شنو كيساوي لنا؟ هذا راه كنا كنرمزوا له. دونك هذا العنصر هذا شنو كيتسمى؟ هذا كيتسمى كنا كنسميوه التسارع المماسي.
التسارع المساسي يعني اكسيليراسيون طونجونسيال. والاخر هذا كيتسمى اكسيليراسيون نورمال. صافي يعني التسارع المنظمي باللغه العربيه. سي تري بيان. وكنا كنسميوها التسارع هذا كنرمزوا له ب ا تي ياك في او تي بلس ان، وهذا كنرمزوا له ان في او ان. مزيان، هذا هو لاكسيليراسيون نورمال. مزيان. الوغ هذا اكزاكتومون الا جينا هاد التعبير كامل راه كنديروا له ا تي فيكتوريال بلس ان فيكتوريال. الوغ الا بغينا نحددو ريبريزونطاسيون ديالهم، الوغ نرسموهم. دونك اكزومبل عندنا واحد الانحناء بحال هكا. دونك هذه هي لو بوين ام. سي تري بيان. الوغ حيت كنقولوا ا تي يعني مماس، يعني غادي يكون مماس في الحركه، يعني هكا ا تي. مزيان. ان غادي يكون مع او ان. ان غادي يكون في الاتجاه ديال او ان، يعني الا مثلنا هذه الساكل، دونك هذا هو المركز، دونك غادي يكون في اتجاه المركز، دونك هو هذا ان. سي تري بيان. ا الا جينا نحددو ا كنديرو هنايا بحال قلتي شي متوازي الاضلاع بحال هكا هكا. دونك ا هي هذه، هي اللي كتكون ماشي دونك الا قالك نبدلوها في الاكزام ولا شي حاجه، ها هي. دونك هذه هي ا لاكسيليراسيون توتال كما كنقولوا لها. سي تري بيان. الوغ وهنا كتكون عندنا الزاويه غاما، راه كيقولك حسبها غاما. وهاد غاما شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ارك طونجونت وهي طونجونت موان زان. ارك طونجونت ديال ا ان مقسوم على ا تي. سي تري بيان. دونك نكملو الكور ديالنا. الوغ بقالنا دابا شنو بقالنا لو غايون دو كوربير. غنشوفو كيفاش كنحددو لو غايون دو كوربير. الوغ نمحيو هادشي. الوغ سي تري بيان. الوغ لو غايون دو كوربير نكتبو بعدا. دونك نكتبو لاكسيليراسيون شحال لقينا فيها. لاكسيليراسيون لقينا فيها دي دو في على دي دو تي. دونك هادي راه كتكون مضبوطه من الباك وحنا كنقراوها في او كاري على ار سي في او ان. حنا كنا اون ديريكتوم باسكو كتحسب لاكسيليراسيون ا ان كتجي اون ديريكتوم كتقول له في او كاري على ار سي اكسيتيرا. صافي حيت كتحسب له لا نورم ديالها. الوغ نكملو. الوغ شنو قلنا نحسبو لو غايون دو كوربير. لو غايون دو كوربير شنو معايا؟ عندنا جوج معادلات نقدروا نحسبوا بهم. اول معادله وهي ان ار سي كتساوي لنا ار او كاري على ا ان. لا نورم ديال ا ان ها هي ا ان. كيفاش جبدناها؟ سهله. الوغ ركز معايا. عندنا ان ا ان شنو كتساوي لنا ا ان؟ ا ان هي هذه، هي في او كاري على ار سي او ان. مزيان. الا بغينا ا ان يعني لا نورم ديالها، لا نورم دو ا ان راه هي ا ان. سي تري بيان. هي لا نورم ديالها. لا نورم ديال هذا عندك او ان راه فيكتور يونيتير واحد، كتبقى لنا هذه، كتبقى لنا في او كاري على ار سي. مزيان صافي. سي تري بيان. الوغ حنا بغينا ار سي، دونك كنجبدوها. ار سي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا في او كاري على ا ان. بسيطه بزاف. دونك ها هي ليكواسيون الاولى باش كنجبدو لو غايون دو كوربير. مزيان. كاينه ايكواسيون اخرى. الوغ هاد ليكواسيون اخرى اشنو كتقولك ان ار سي اشنو كيساوينا؟ كيساوينا في اس 3 مقسومه على لا نورم ديال لا فيتاس برودوي فيكتوريال لاكسيليراسيون. وهذه هي اللي كنخدمو بزاف باش نحددو ار. مزيان. كي درنا لقيناها. الوغ تبع معايا. الا شديت انا الفيتاس ياك ودرت له برودوي فيكتوريال لاكسيليراسيون شحال عطينا؟ لا فيتاس ها هي. لا فيتاس ساوات لنا في او تي برودوي فيكتوريال لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون اللي عندنا هي دي دو في على دي دو تي او تي.
plus V au carré على RC EN. سي تري بيان. شنو كتساوي لنا؟ الوغ كنعرفوا ان ET مع نفسها برودوي فيكتوريال نفسها شحال كتساوي لنا؟ زيرو. مزيان مزيان. الوغ ET مع ET شنو تعطينا؟ غتعطينا زيرو، يعني هذا مشى، غادي يبقى لنا هذا مع هذا. عندك في مع في يعني غتعطيك في أس 3 على ار سي ET برودوي فيكتوريال EN. مزيان. فين مشى هذا؟ لان ET مع ET غادي يعطيك زيرو. مزيان. الوغ نكملو. عندنا هادي في برودوي فيكتوريال مزيان. ET اشنو عندنا؟ ET شنو كان هذا؟ شنو سميتو؟ باز اورتونومي ديريكت. ET كتعطيك EN و EN كتعطيك EP و EP كتعطيك ET. مزيان. عندك ET EN EP يعني كتعطينا EP، يعني هذه كتعطينا EP. مزيان. اشنو بغينا نحسبو؟ لا نورم. غنحسب لا نورم ديال في برودوي فيكتوريال اشنو كيساوي لنا لا نورم؟ هذه لا نورم ديال هذا شحال كيساوي؟ واحد، يعني غتبقى لنا في أس 3 على ار سي. مزيان. من هنا نقدروا نجبدوا ار سي. ها هي ار سي اشنو كتساوي لنا؟ نجيبوا هذا لهنا، يعني في أس 3 ياك لا نورم ديال في برودوي فيكتوريال سي تري بيان. الوغ الناس اللي مشاركين معنا في العاد نحاولوا نخدموا بزاف لي زيكزارسيس بالنسبه لهاد لو بوين. نخدموا هاد 2 زيكزارسيس 3 اكسيتيرا باش نضبطوا هاد لو بوين، لان بزاف د الحوايج كيقولك حسبها بالنسبه لهاد لو روبي دو فرين، يعني كاينه ما يعطيك في لي زيكزارسيس. الوغ دونك حنا حسبنا ار سي تري بيان. دونك بقات لنا اخر حاجه وهي لو موفمون ريكتيلين. موفمون ريكتيلين راه شفناهم في البكالوريا، يعني حيت كتكون واحد الحركه مستقيميه. شي سامبلومون شي حاجه بسيطه، حركه مستقيميه كنخدموا دوك العلاقات الباسليه. الوغ نحيو غير حنا هذا رابيل باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ حيت نسمعوا موفمون ريكتيلين يعني حركه مستقيمه، يعني اكزومبل واحد اللاكس نسميوه اكس، اللاكس اكس. مزيان. هذا هو اللاكس وي اللاكس اكس. هذه هي لو بوين او، نقولوا ها هي لو بوين ام كدير لنا حركه في هذا المستقيم هذا. مزيان. الا درنا الاسقاط عطينا هذه المسافه اكس، دونك هذه المسافه عندها واحد، دونك هذا اللاكس هذا عنده واحد لي فيكتور يونيتير او اكس. مزيان. حيت تجي انت تقول لي لا فيكتور بوزيسيون او ام، نقولك سهله، يعني هذه المسافه هذه لا نورم ديال او ام ياك فوا لا فيكتور يونيتير يعني او اكس. الوغ هنا لا نورم ديال هذا هو اكس او اكس. سي تري بيان. دونك هنا لا فيتاس تقول لي سامبلومون الاشتراك ديال هذا او اكس راه كونستونت ديما ثابت، دونك يعني غتبقى لنا هذا هو لو فاريابل نديرو اكس بوين او اكس. هادشي شفناه في البكالوريا، شي حاجه اللي بسيطه. لاكسيليراسيون اكسيتيرا نشدو نشتقوها جوج مرات تعطينا اكس دو بوين او اكس. مزيان. هذا فيما يخص لو موفمون ريكتيليني. مزيان. دابا نشوفوا فوقاش كتكون عندنا موفمون ريكتيلين يونيفورم. حيت كتسمع يونيفورم يعني اش؟ يعني ان في كونستونت اي لاكسيليراسيون اي نول. مزيان. في كونستونت و لاكسيليراسيون نول، يعني راه في كتكون عندنا في كونستونت بينما لاكسيليراسيون اي توجور زيرو، يعني كتساوي لنا زيرو. مزيان. حنا عندنا هاد المعادله. دونك الوغ دونك بالنسبه ليكواسيون، كاين واحد ليكواسيون كيقدر يقولك جبدها في هاد البارتي هادي كتسمى اكس دو تي، يعني ليكواسيون اوغير. الوغ هاد ليكواسيون اوغير كيفاش كنجبدوها؟ عندنا ان لاكسيليراسيون ا ايكال زيرو، ياك لاكسيليراسيون كيساوي زيرو. الوغ يعني اش؟ يعني ان لا فيتاس شنو كيساوي؟ لانتيغرال ديال هذا. دونك هادشي كنا كنديرو في الباك كنديرو لانتيغرال، يعني لانتيغرال ديال زيرو اش كيعطينا؟ كونستونت، يعني اي حاجه ساقيناها كونستونت كتعطينا زيرو، يعني في كونستونت نسميوها في كونستونت. وهاد في كونستونت الا درنا لها لانتيغرال غتعطينا اكس دو تي. هاد اكس دو تي اشنو غيساوي لنا؟ يساوي لنا في كونستونت في كونستونت في تي بلس اكس زيرو، ياك بلس واحد اكس زيرو. سي تري بيان. دونك هذه هي اللي كتسمى ليكواسيون اوغير. نكتبوها هنايا ليكواسيون
سي تري بيان. مزيان، هذا فيما يخص الموفمون مهم، حيت كتكون يونيفورم، يعني لا فيتاس كيكون كونستونت. وإلا كان لا فيتاس كونستونت راه لاكسيليراسيون اكسيتيرا لاكسيليراسيون كيساوي لنا زيرو. الوغ دابا نكملو فوقاش كتكون عندنا مومون اكسيليري. الا كان عندنا، شوف معايا مزيان، فوقاش كتكون عندنا موفمون عندنا اكسيليري. دونك هنا تمحات اكسيليري كانت هنا واحد اكسيليري. الوغ الا اكسيليري الا كانت كونستونت، حيت كتكون عندنا كونستونت. تبع معايا فوقاش كنقولوا اكسيليري الا كانت عندنا كونستونت. الا كانت كونستونت مزيان، حيت كتكون كونستونت فإن كتكون عندنا حركة اكسيليري كما كنشوفوا. يعني حيت كنقولوا كونستونت يعني ان اكس دو بوين راه كتساوي لنا مزيان. وهذه كونستونت كتعطيك كونستونت، يعني نقدروا نجبدوا لا فيتاس من هنا في لا فيتاس. شنو كيساوي لنا؟ كيساوي كونستونت في تي بلس واحد في زيرو. سي تري بيان. كنديرو لانتيغرال ونقدروا نجبدوا اكس دو تي. اكس دو تي شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لانتيغرال ديال واحد على جوج. الوغ هادشي كنا كنشوفوه في السقوط الحر، لان كيكون في مستقيم تي او كاري بلس في زيرو تي، وكيكون دونك ديما بحال هاد ليكواسيون هادي اكس زيرو بلس اكس زيرو، يعني ضربنا في زيرو زدنا اكس زيرو. سي تري بيان. وكنا كندير واحد المعادله، حيت كتكون عندنا في واحد لو بوين في واحد لو بوين بي، وكنقدروا نجبدوا لا بوزيسيون ديالهم. هي في دو او كاري ناقص في ان او كاري، دونك كتكون في ان وكتجي في دو. دونك هذه هي السرعه كتساوي لنا جوج في لاكسيليراسيون عامله اكس 2 ناقص اكس 1. دونك هادشي خاصو يكون محفوظ، هادشي راه غير ربي هادشي شفناه في الباكالوريا. سي تري بيان. دابا نشوفوا اخر حاجه وهي موفمون سيركولير. موفمون سيركولير حيت كتكون في السيركل. فوقاش كتكون في السيركل؟ الا سي سامبلومون كانت عندنا دونك كنرسموها باش تبان بسيطه. الوغ هانتا الرسم ها هي او، دونك يعني غتكون في هكا سيركل. مزيان، هي لو بوين ام. اشنو كيكون اول حاجه؟ فيتاس مالها لا فيتاس ماشي هي لنا هكا. لاكسيليراسيون ديما كتكون برومون ديكلا ماشي هي لنا الماكسيموم. لاكسيليراسيون بالنسبه للموفمون سيركولير. مزيان، دونك نقولوا ان لو بوين بدات لنا من هنا وهنايا وشكلت لنا هذه تيتا. مزيان، هاد المسافه هاد المسافه هي ار، ما كتبدلش، واحد لو غايون ار. مزيان، وهذه نسميوها اكزومبل اورو. دونك بما ان الزاويه كتمشي هكا غادي يكون واحد الحاجه عموديه عليه كتسمى او تيتا، عموديه على اورو، لا فيكتور يونيتير. مزيان. الوغ ندرسو هاد لو بوين هادو. الوغ عندنا او ام شنو تساوي لنا؟ حيت كيكون عندنا سيركولير كتعطينا او ام هي لا نورم ديال او ام. هادشي راه بسيط بزاف، في اورو وفي اورو. وي اورو سميناها اورو. اشنو كتساوي لنا؟ او ام وهي المسافه ار في اورو. سي تري بيان. ار راه كونستونت ما كتغيرش، بينما اورو هي كتغير. فيما جات البوان راه كيتغير لو سونس دو ديريكسيون ديالها. اما لا نورمال ديما توجور ان لانها فيكتور يونيتير. سي تري بيان. لا فيتاس كتساوي لنا الاشتقاق ديال هذا، الاشتقاق ديال ار هو كونستونت على دي دو او على دي دو تي. مزيان، شنو كتساوي لنا دي ار؟ تيتا بوين او تيتا. سي تري بيان. راه قلنا الاشتقاق ديال اورو على دي دو تي كيساوي تيتا بوين او تيتا. اما تخدم التكنيك، كاينين ثلاثه ديال لي تكنيك تقدر تخدم وحده فيهم، اما لي فيكتور روتاسيون لو فيكتور وي فيكتور روتاسيون اكسيتيرا. سي تري بيان، لان حنا خدامين في الكوردوني بولار. هادشي راه شرحناه في الكوردوني بولار، راه شرحناه. سي تري بيان. الوغ دابا حسبنا لا فيتاس، نقدروا نحسبوا لاكسيليراسيون لاكسيليراسيون هو الاشتقاق ديال هذا، يعني ار. دونك لاكسيليراسيون هو ار في تيتا بوين الشيخ ديال تيتا، يعني تيتا دو بوين او تيتا.
مزيان بلس ار تيتا بوان اشتقاق ديال دي او تيتا على دي دو تي. هاد الاشتقاق ديال شحال كيساوي موان تيتا بوان او في. مزيان دونك غنروبلاسيو بهادي، يعني هادي عطينا موان تيتا بوان او كاري او في. سي تري بيان. دونك هادي بالنسبه لو موفمون سيركولير. فوقاش كنقولو يونيفورم؟ حيت كيكون في كونستانت. حيت كنقولو يونيفورم يعني ان ما شنو في اشنو كتكون كونستانت. الله يرضي عليك. الوغ الا كانت في كونستانت، هادي كونستانت، شكون هو لا نورم ديال هادي؟ شكون هي في؟ لا نورم ديال هذا هو ار تيتا بوان، ياك؟ لا نورم ديال في هي ار تيتا بوان. دونك ار تيتا بوان راه كونستانت ثابته. ار راه كنعرفوها كونستانت، يعني تيتا بوان مالها كونستانت، يعني تيتا بوان نقدروا اننا نسميوها اوميغا، يعني شي حاجه كونستانت. اوميغا كونستانت، يعني من هنا نقدروا اننا نديرو في اشنو كتساوي لنا ار اوميغا او تيتا. سي تري. هادي في الحاله، ركز معايا، هادي في يونيفورم، حيت كنقولوا على ان الحركه سيركولير يونيفورم. اما حيت كنقولوا على سيركولير راه هي، اما يونيفورم راه كتكون في كونستانت، يعني غتكون لا فيتاس ديالها كتساوي هادي، والاكسيليراسيون ا اشنو كيساوي لنا؟ شوف معايا لاكسيليراسيون هنا الاشتقاق، راه الاشتقاق الثاني. شوف عندنا جوج اشتقاقات، يعني اصلا هادي كونستانت جوج لا اشتقينا يعني عطينا هذا زيرو، يعني هادي بقى لنا غير هذا، يعني موان ار شكون هي تيتا بوان؟ سميناها اوميغا، يعني اوميغا او كاري او في. سي تري بيان. هذا بالنسبه لاكسيليراسيون. سي تري بيان. دونك هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي. نتمنى لكم حظ موفق. كما كتلاحظوا اننا سالينا الشابيتر 2، دونك ان شاء الله في الحصه الجايه نهضروا على الشابيتر 3. الوغ بالنسبه لهادي راه غير رابيل، هادشي راه غير رابيل. شفنا بالنسبه شفنا بالنسبه للموفمون ريكتيلي، شفنا كيفاش نحسبوا البوزيسيون فيتاس والاكسيليراسيون اكسيتيرا. الا كانت يونيفورم، الا كانت اكسيليري كيفاش نجبدوا، لا علاش فوقاش كتكون اكسيليري فوقاش كتكون يونيفورم اكسيتيرا. هادشي شرحناه، وشرحنا فوقاش كتكون الموفمون سيركولير، وشرحنا حيت تيوريكاش حسبنا البوزيسيون فيتاس والاكسيليراسيون، وحسبنا عاوتاني بالنسبه للموفمون سيركولير يونيفورم، حسبنا لا ميم شوز، حسبنا لاكسيليراسيون لا فيتاس اكسيتيرا. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده ان شاء الله بالنسبه للشابتر 3 ان شاء الله الحصه الجايه. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.